عليكم، مرحبا بكم في محل اخوه بن قاده. Toujours كيما عودناكم كاين جديد، كاين des produits en plastique، حاجة شابه. جبنا des passoires تاع silicone la bonne qualité، روح توري لهم حاجة جديدة دخلت في السوق مازال ما دارتش. Bon، passoire silicone ينتحل هكا ويهود، ديرة direct في ال levier هكا ينشد الخضره، صافي خضرة les fruits تاعك يتنقي en même temps يتبلع. تبدا ديرة هكا يتعلق كيما هكا في la cuisine. هذا جاي en silicone، فيه هكا في الكبير vert pistache، وعندنا كيما هكا في ال bleu turquoise ثاني، toujours كيما هكا وينتحل. هاد الخطرة des produits en plastique جبناها، وهنايا جاي سيليكون ما في الغسيل وكلش normal، en même temps يطبق يتبلع. Bon، هذا الكبير كيما هكا يدير 90، فيه في ال bleu في ال vert pistache، وعندنا هادو كيما هذا الموديل جاي صغير، تبغي تصفي خضرة ولا عفسه ولا direct، ويجي en silicone، فيه هكا في الروج وفيه هكا في ال vert pistache. هذا الصغير راه يدير 30 mille، 30,000، وهذا الموديل راه يدير 90 mille، 90,000، فيه هكا في ال bleu وفي ال vert. مرحبا بكم. Bon، كاين هذا ال gant قلنا مع ال tablier. Bon، فيه طابليه تاعه كيما هكا شابه بزاف، قيس الماء وكش. Bon، فيها هذا طابليه كيما هكا، فيها ال gant تاعها جاية assorti مع هنايا البوندا تاعها، جايين في ال rose، لي صوالحهم rose. Bon، هذا الموديل راه يدير 70,000، طابلي ومعاها زوج تاع les gants راه يدير 70,000. Bon، هاد السلعة كاع اللي دخلتنا de la semaine. Bon، كاين هادو عاودو دارو retour، les brosses تاع المواعين يعاونوك بزاف في ال ménage، راه كاين منهم disponible 30 mille. كاين هكا في ال jaune وكاين هكا في الموف، لي صوالحها mauve. Bon، كاين اللي سقسونا بزاف على la couleur rouge، راهي دخلتنا عادت كاين. Bon، 30 mille هكا في الصغيرة، وكاين كيما هكا 70، 70,000، فيها هكا في ال bleu، هذه فيها القرعة، فيها البروصة وفيها وين ندير الحبل في ال bleu، وفيها هكا في ال rose، وفيها هكا في ال vert pistache. Bon، كاين تاني هادو الحبال دخلونا سيليكون، عاودو ولونا. Bon، راه كاين منهم راه يدير 7000، 7000، فيه هكا في ال jaune وفيه هكا في ال bleu وفيه هكا في ال rose. كاين اللي راهم يبغوا assorti في la cuisine تاعهم، وفيه هكا bleu turquoise راه يدير 7000، 7000. Bon، عندنا تاني هاد اللي ترفد الحبل تاني راه يدير 10,000، 10,000، فيها في ال bleu، فيها هكا في الموف، وفيها هكا في ال rose. وهاد الخطرة كاع صوالح plastique. Bon، عندنا تاني هادو les boîtes دخلونا كبار، les rangements ديرهم بالجرارة، فيهم هكا هاد الموديل يدير 95,000، وكاين هذا الموديل في الكبير كاع يتبدل هنا ال motif تاعه الزواق تاعه راه يدير 135. هادي في الكبيرة كاع، هادي تلم لك كاع صوالحك، كاين اللي يديرهم في la cuisine، كاين اللي يديرهم في la chambre، يلمولها rangement. Bon، كاين تاني البرو هذا اللي خلطو فيه عاود ولا راه كاين منه، كاين اللي يدير فيه العجينة وكش، كاين اللي تميكسي فيه، ما ديرة فريجيدير تبقى لك عجينه ولا عفسه ولا. كاين هكا في ال rose وكاين هكا في ال gris، même فيه la mesure وكش هنايا، فيه الليتر فيه كش، راه يدير 15 mille، 15,000. Bon، دخلتنا تاني هذه تاع السلاطه في ال rose، صوريس شباب بالخفيف نشف، راه يدير 35 mille، 35,000. Bon، هذا الغراف عاودنا جبناه، راه كاين منه، راه يدير 10 mille، فيه les couleurs شباب الخضرة شابين بزاف، فيه هكا في ال bleu، فيه هكا في ال rose، فيه هكا في البيج، راه يدير 10,000، 10 mille، وفيه هكا في الموف، وفيه هكا في ال bleu turquoise. راه فيه ربعة تاع خمسة تاع les couleurs، cinq couleurs. Bon، كاين ثاني هادو les saladiers دخلونا، تاع تخلط فيهم عجينة ولا تنقي فيهم خضرة ولا، دخلونا جدد فيهم les couleurs شابين، راهم يديرو 15 mille la pièce، فيهم هكا في الموف، فيهم هكا في ال rose، فيهم هكا في ال bleu ciel، وفيهم هكا في ال vert pistache، راهم يديرو 15 mille. Bon، كاين هادو تاني des saladiers، modèle واحد اخر. شاو هادو؟ فيهم دونتيل فوقا، راهم يديرو 15 000. فيهم تاني هكا في الموف، فيهم هكا في ال bleu turquoise، فيهم هكا في الموف، وفيهم في ال vert pistache. فيهم quatre couleurs، راهم يديرو 15 000. Bon، عندنا تاني اللي ترفد البيض، راه يدير 10 000، 10 000، ترفد لك 10 حبات تاع بيض. نجمي تزيطي ودك يقضي ولا تعطيها له في وسط ال sac باش ما يتهرسولاش البيض، ولا ترفد لك 10 تاع الحبات. Bon، كاين هذه la boîte تاع العجينة اللي كانوا يسقسونا عليها بزاف بالبلاحه تاع السيليكون، عاودت دخلت، راه كاين منها وب les tailles وكلشي، كبيرة كاع هكا 20 000، وفيها ال moyenne تاعها 16 000، والصغيرة تاعها 12 000، 12، 16، 20. وفيها les couleurs، هذه ثاني فيها هكا bleu ciel، فيها هذا ثاني bleu turquoise، bleu ciel، فيها هذا في الموف. غيدير 20 000 كبيرة كاع، وال moyenne 16، والصغيرة كاع 12. Bon، دخلونا تاني هادو les porte-cuillères جدد، راهم يديرو 20 000 la pièce، جايين dessinés شوف شابين. فيهم هكا تاني، هذا بال marron، هذا بالبيج، وفيهم هكا بالغوج يصوالحهم غوج، وفيهم هكا بال rose يصوالحهم rose، راه يدير 20 000 la pièce. Bon، كاين تاني هذا ال passoire تاني دخلنا جديد تاني، ديرة في ال levier تاني وين تحل، تبغي تصغريه، تبغي توسعيه. Bon، على حساب ال levier. فيه هكا في الكروفات، فيه les couleurs شابين، فيه quatre couleurs ولا cinq couleurs. فيه تاني هكا في الباج، وفيه هكا في ال gris، شوف، وفيه هكا في ال blanc، صوالحهم blanc. Bon، راه يدير 20 000 la pièce، 20 000. Bon، كاين تاني هادي porte-gâteau دخلتنا جديدة، فيها باللي تاعها تاع البابيون، راهي دير 20 000 la pièce، 25 000 plutôt، 25 000 الحبة. تاع 20 000 الاخرى transparent ما عندناش. Bon، كاين تاني هادي les cerises دخلتنا جديدة، راهي دير 35 000، فيها les couleurs شابين، فيها هكا في الموف وفيها هكا في ال bleu turquoise، راهي دير 35 000، تنشف على مصلاطة خفيفة. Bon، دخلنا تاني هذا ال ventouse، بزاف سقسونا على les ventouses تاع ال douche، cuisine، يرفد لك غاية. فيه quatre pièces، ربعة 20 000، quatre pièces 20 000. Bon، دخلنا تاني هذا الموديل، هذا rangement يديروه بزاف في les armoires تاع cuisine، كل وحده وين تستعمله، يمتحل ويتبلع هكا. Bon، راه كاين منه هذا، راه بقوة، راه يدير 35 000، 35 000. هم بزاف سقسونا عليه هذا، راه كاين منه. Bon، كاين تاني هذا ال frottoir دخلنا تاع القرعة، هاد الخطرة فيه هاد القرعة وينشف، جفافة ديرة تضرب بالفوقة وتنشف، فيه القرعة وفيه هادي زيادة، فيه هادي باش تنقي الحيطان، فيترينات، الزاج وتنشف هكا، تقلب هكا الزاج وهكا تنشف. Bon، كي تكمل هكا تسياق نجم، bon، هادي تقلعها وتبلاصي هذا. هذا تستعمله للزاج au même temps منها تنشف والاخرى تجفف. Bon، هذا راه 200 000 dernier prix تاعه، 200 000 في ال rouge. Bon، ثاني راه معنا ثاني بلاعه تاع سيليكون six pièces، الخطرة دخلونا bon prix، رانا دايرينهم ب 35 000، 6 ب 35 000. دخلتنا هذه الخطرة جديدة وسومه طرية، غير اللي ما بغاش تدي، 6 ب 35، فيهم في ال rose وفيهم في ال blanc، راه كاينين منهم. كما قلنا لكم، كما عودناكم ساعة ساعة، راه كاين جديد، حاجة شابه. راه شنو عندي ثاني؟ Bon، ها شنو جبنا؟ جبنا les plantes artificielles، كاع les modèles، فيهم شحال من motif، هاو يتبدلوا، حاجة شابه. les motifs كي دايرين، كل وحده و le prix تاعها. كاين تاع 40 000، كاين هنايا تبعني هنا 60 000، كاين 70 000، كاين هذا الموديل 90 000. Bon، جبنا تاني كاين rangement تاع الماكياج، ها ولا حاجة شابه، فيه deux tiroirs هكا، فيه هنا وين دير تاع الماكياج تاعك، يدير 140 000. جبنا ثاني هذه تاع vinaigrette جديدة فيها في ال rose في ال bleu 50,000 فيها deux pièces. جبنا هذه ال vinaigrette جديدة ثاني تاع الترك 20,000 la pièce. Bon هذه ال porte-gâteau ايدن بارك في ال rose يلا ديال 45,000. جبنا هذا les gouttoirs ها ولا بال couvert تاعه يدير 110,000، فيه quatre couleurs، فيه في الروج، فيه في ال marron، فيه في ال rose اللي عندها كوزينتها rose، فيه في les trois couleurs rouge، marron و rose. هادو هما les couleurs اللي فيه. كاين porte-pain كيما هكا ثاني دخلت جديدة bleu turquoise، dernier prix 60,000، فيها هكا في ال bleu، فيها هادي saumon، deux couleurs. هادو هما les modèles. Bon كاين هذا الموديل، هادو les bocaux، هادو ال rose هاولي فيهم les tailles، كبير كاع 22,000، كاين moyen تاعه 15,000، وكاين هذا الصغير كاع 12,000. هذا سلعه جديدة اللي جبناها هذه السيمانه. Bon راه عندي هنايا كاين les rangements هادو ال noir cuisine، هذا تاع les assiettes و les cuillères كلشي كبير كاع. كاين هذا الموديل يدير 95,000. كاين هذا saucière هوالا يدير 75,000، حاجة شابه شوف داير cuisine noir، في عندها cuisine تاع noir. ممكن les crochets تاعها باش تعلقي المغارب ديال صوالح يدير 20,000 la pièce. كاين تاع الخبز تاعها هايا ثاني هنايا دير 50,000 la pièce، ترقد لك الخبز. كاين porte-assiettes تاعها وحدها كيما هكا هذه في الكبيرة دير 35,000. كاين sous-plat تاع الحامي تاعها دير 20,000 هايا. وكاين كيما هكا هذه ثاني كاين كوزينه ديال الخبال تاعها كلش دير 50,000 بالكروشيات. فيها ال porte-cuillères تاعها هكا دير 45,000. فيها porte-serviettes هكا ثاني دير 45,000. Porte-assiettes عندنا في ال blanc تاعها هذه جديد كيما هكا، وعندنا هذا يتحل هكا تحطي صوالحك ينشفو جبدي بالعين. كاين ثاني كيما هكا c'est pour يربط تاع الماكلة دير 45,000. كاين porte-serviettes تاعها ثاني هذا 20,000. هادو كاع les modèles تاع ال noir جبناها. كاين هادو les assiettes هادو normal، هادو تاع قرن شاويش، هادو الحامي normal تاع حامي عادي. فيهم شحال من موديل، كاين هكا، كاين هذا ال motif، كاين هذا ال motif شباب، كاين هذا ال motif، كاين هكا فيه في الكبير في الصغير. كاين هذا في ال carré تاعه كبير كيما هكا، وعندنا هذا الموديل هذا تاع ال modèle ال noir. Bon جبنا ثاني كاين هذه ال soupière هاي فيها 6 بال soupière تاعهم دير 290، فيها هكا في ال bleu، فيها هكا في ال orange. المهم فيها les couleurs واحد اخرين شابين ثاني. جبنا ثاني هكا les casseroles chef هوالي، فيها من كبيرة صغيرة، هذه الصغيرة تاعها وهذه ال moyenne وهذه كبيرة، ها حاجة شابه. Bon عندنا جبنا هذه ثاني تاع البيض، هذه ترفد البيض، ها ترفد لك هذا 24 حبه تاع بيض، هذا الموديل دير 30,000. وجبنا هذه فيها les couleurs هايلة دير 20,000، ترفد البيض حاجة شابه شفيفه زي في غريان ولا يشري ولا تعطيها له ما يفهمش. كاين جبنا هكا la boîte هذه في ال micro-ondes، هذه فيها 3 pièces fois 3، شحال دير 40,000. كاينه هذه فيها 4 pièces دير 50,000، حاجة شابه. نروح هنايا كاينه هذه thermos rose لي صوالحهم rose، لي يبغوا صوالح كيما طاجين rose، مقلة rose، صوالح. هذا thermos rose دخلت كبيرة وصغيره حاجة شابه، 190,000 deux pièces، 190,000 deux pièces. جبنا هذه ال rose، كاين فيها في ال orange هكا. زيد كاين هذه تيرمو هايلة deux pièces ثاني 200,000 deux pièces، فيها blanc فيها bleu شابين بزاف دخلوا جوج. كاين هكا هذه blanc دير 190,000 deux pièces شحبات. كاين هذه تاع الضياف ثاني 180,000 شحبات، قهوة حليب حاجة شابه، فيها في ال argent وفيها في ال doré هايلة هنا. كاين هذه ثاني régal، هذه garantie في الحامي deux pièces، فيها قهوة حليب زوج حبات 240 deux pièces 240. كاين هذه ثاني هايلة زوج حبات قهوة حليب 190، فيها les couleurs شابين، ال couleur تاعها الزوجة. هذه مش حبه 90,000. كاين هكا تاع الضياف بال argent، قهوة حليب، deux pièces 460,000، فيها في ال argent، فيها هذه هايلة في ال doré، حاجة شابه تاع ضياف وكلش. Bon، كاين ثاني هذا الموديل، روح كاين هذه la boîte جبناها جديدة، هذه la boîte وحده تبغي تلم فيها les affaires تاع ولدها، les jouets منا، خدم لك شحال من حاجة فيها، الجراره وكلش ما تحتها، دير 120، حاجة شابه. Bon، هذه هي، مرحبا بكم في حانوتكم.